هاي لله، وليداتك في الحفظ والصون. تو احنا عملنا اللي علينا، الباقي على ربي ان شاء الله. وريهم لي. استنى عملك على 30 كيتات الابيض هذوك. تصور يخطفوا ثلاثة؟ حتينا يخطف واحد برك. باهي زوز، طفلة وطفل. باهي، تو باش نخليك ترتاح نصيف ساعة، تو نرجع لك، وما ناسيكش 15 يوم جايين كلهم راحة تامة، و date اللي باش نقول لك عليها باش تعمل فيها les analyses. إن شاء الله لاباس. فماش دقيقة تليفون. Oui ليندا. Oui يحيى. لاباس؟ هاي ça y est. Ça y est؟ يا مبروك، ان شاء الله ربي يوصل بالسالم. نحب نقابلك. كيفاش تشوفني يا بنتي؟ اقعد في الدار ارتاح شوية. ليه نرتاح شوية وكيف نهبط من ال cabinet تاع الدكتور نكلمك. OK؟ Bye bye. سلام ليندا. شوف سي لوحيد شي يطلع منه. شنو؟ وشكون ليندا هذا؟ زميلة. حاكم. حاكم بوليس قدامك. طبيبة طبيبة. Oui. شنو؟ طلب على الكبير تو؟ اسمعني، لا كبير لا صغير. هذه زميلة ساعة قبل كل شيء كما قلت لك، معرفة ومرأة معرسة. En principe حبل. Donc فما شيء. اش قولك كان تجيبها بحذانا؟ لوين؟ باش نتعرف عليه؟ شكون؟ أنا نعرفها بيك أنت؟ لا لا يبطى برشا، أنت آخر واحد نعرفها بيك. هاك. هي هاك، أنا شنو؟ ياهي ما نعرفكش من البارح، مادامك مخبيها عليا راه فما حاجة بيناتكم. برا اغسل معاهم. هاك. يبر؟ ماشي بطبيعتي ما. سلامة با. سلامة شمس. Ça va؟ مادام نكتب لاباس. شبك متقلقة؟ شي ما مشيت l'assurance من الصباح وانا نستنى، في الاخر يقولوا لي راك ناقصة ورقة. عذبتك معايا. بايزي ما تقولش هكا. بين نحط لك دفتر. ما عيني في شيء. تجي تقعد بحذايا؟ تدلل سي عبد العزيز. علاش؟ شمس، نحب نحكي معاك. نحبك تسمعني بالكدا. باش نوصيك ترد بالك على روحك برشا برشا. الدنيا ولات صعيبة وتخوف. شبيك تحكي هكا بايز؟ عذبتك في جرتي نعرف. شنو عمرك انت باش تقاسي الحمل هذا الكل؟ ما نحبش نسمعك وانت تحكي هكا. قعدتي في الكرسي دمرتني ودمرتك، خلتك تقاسي فيا. قراية، دار، دويات، طب، تحاليل، ما شفت من دنيتك شيء. كان جاليدي راني قطعتهم الدويات باش نموت. أمان ما تقوليش، مش تحكي هكا. شمس، ديما نخمم فيك، نخمم فيك على خاطر ما عندك حد، ما عندك كان أنا، وأنا نحس في روحي تعب. بايزي ما تحكيش هكا. ربي تولي في عمرك، خليك ليا. اياماتي ولات معدودة. طبعا نحبك قوية. طبعا ما تحكيش هكا. نحبك قوية كيما ربيتك. عندي فيك ثقة كبيرة. تبارك الله عليك، زين وعين وثقافة. نحب شخصيتك قوية باش ما يتعدى عليك حد. شمس، قاعد نقاوم في المرض، نحاول باش ننسى على خاطرك انت. ربي يفضلك بابا. خاطرك انت الشمس اللي نورت لي حياتي. انا نحس في روحي قاعد نذوب، نحس في روحي قاعد نذوب الدنيا صعيبة، صعيبة وفيها الموت. ما عادش تقول هالكلمة هذي. c'est bon، باش تداوى، باش تقعد معايا ولا باس. ساعات فراق الحياة أصعب من فراق الموت. نحبك توعدني بحاجة. شنو؟ توعدني قبل. باهي نوعدك. كي نمشي على روحي تفركس على أمك. هي ما لوجتش عليا باش نلوج عليها هنا. شمس، نحبك توعدني تفركس على أمك. باهي نوعدك. كي تقابلها تقول لها اللي أنا نحبها وحبيتها ومسامحها. باهي. ليه ما ناكلش كلامها؟ ها؟ تاكلوش؟ ناكل وحدي. صح. اسمعني، يعطيك صح. توا مادامك عملت fécondation لازم تركح وترتاح، ناقص تدخل الخروج، وانت هاك دخلت هاك خرجت هاك وزيد نفطر مع راجل مش راجلي. اوه عنده برشا مشاكل الراجل. شو باش يعديهم هالجمعتين؟ اسمع، انا متاكد جمعتين اخرين ان شاء الله نسمع خباير به. حتى انا حاسه المرة هذه باش تخطف. نحبو شبه المهدي، تفكرتوا؟ مهدي هيك اليوم وعاونتها اللي ماتت الله يرحمها. طلع عليه داير. اسمعني، انا تو sérieux برشا راهو. نكمل اخر يد في الفطور، تروح تلم على ساقيك، ترقد، تفرش المسلسل، ما عادش تخرج من الدار. ما عينيش، نحب نخرج ندور نشم الهواء، نقعد نحكي معاك، ما نحبش نروح لك الدار الموحشه. علاش صرت هكا انت وراجل؟ كان تقول لي علاش وصلت هكا انت ومرتك، تو نقول لك علاش وصلت هكا انا وراجل. ليه عاد؟ حكيتي انا ومرتي بوالور على حكايتك انت وراجلك. Sérieusement، ما نروح نتفرج في les photos de voyage de noces نتاعي، نغزر، j'avais l'impression نتفرج في عباد اخرين، مش انا ومرتي. انا نسيت كيفاش عرفته، ولا حتى كيفاش حبيته. كل واحد فينا شد ثنية، هكا ساعات نتقابلوا في الدار، نحكيو، souvent نتعاركوا. كا؟ بالكش بعد ما تجيب ال bébé ان شاء الله ترجع الامور، ترجعوا لبعضكم. صعيب برشا. حتى كان نجيب له 10. نجيب له 10، شنو المشكل؟ ليه ارنب؟ ماكش capable يا Bonjour docteur. أهلا بك. Ça va؟ Oui. مرحبا. لحم رويتك. يعيشك. ياسر محليك. يعيشك. لبستولي لي أنا؟ لا عاد أنت تعرف شنو نلبس لك. تحب قهوة؟ Oui. نذكر بالقداية ما ماذا بيا نزيد نذكر. أما شنو؟ شمس. يفك علينا من الشمس عاد، شنو هو تو؟ حاجتي بيها لبستني ولا لي بونتو. Ça sert à rien. J'ai tout essayé. وماهيش متاع هذايا اسماعيل. ماهيش طفله، ماهيش متاع هذايا، ça n'existe pas. جيبها لي، حاجتي بها، نعطيك اللي تحب. نجبيلك؟ نجبيلك بالسيف؟ واحدة spécialiste كيفك انت تجيب بالسيف؟ انت البنات تلعبهم على صوابعك. فرخة كيما هذه باش تصعب عليك. ليلي شمس، باش قالك كي نقلبوا الهدرة توا ونحكي على حاجة أخرى؟ نقلبوا الهدرة، اش حاجتنا فيها شمس احنا توا؟